اباك تشوف وياي هذه الفواحة، تكون افكارك متجمعة قبل الرقاد، تبى شيء يروق عليك لازم يكون عندك نفس هذا الجهاز. اصوات الطبيعة، صدقني ما بتفكر في شيء قبل الرقاد، كل اللي عليك طول على الصوت واستمتع باصوات الطبيعة، حتى احلامك تتغير. شوف كيف صوت المطر، صوت الهواء، صوت النار، يعني اصوات طبيعه وفواحه عطريه، كل هذه الاشياء في جهاز واحد صغير شكله جميل، بتحطه صوب راسك في الحجره ترقد وانت مرتاح.